كنكون معكم. جزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، عائلتي الطيبة الموجودة معي في القناة الخاصة بي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى إن شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. إن شاء الله قلنا هذا ال vlog يكون خاص اليوم مبارك اللي كيحصل لي شرف أن إن شاء الله غادي نمشي عند المقرئ ديالنا المغربي الكبير الشيخ عمر القزابري حفظه الله. وقلنا ان شاء الله هاد النهار غادي نديرو هاد ال vlog خاص معاه ان شاء الله الى كتاب. دابا بقى غنقول لكم ان شاء الله خليكم معنا حتى نكملوا هاد ال vlog، ونتمنى ان شاء الله يعجبكم وان شاء الله نكون في الحسن ديال الظن ديالكم. بقى ان شاء الله غنقول لكم اللي ما مابونيش ابونا في القناة ديالنا، وكذلك بواحد like غنقول لكم تابعوني ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإخوة الطيبة، كيف الحال؟ كي راكم بخير؟ الصحة مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير إن شاء الله. أنا جيت دابا المسجد الحسن الثاني. الله تعالوا معي. كيف الأحوال؟ ما شاء الله، والله لا ما شاء الله. لولا ذهبت من كثير من نجواهم، كثير من نجواهم، فإذا أتت مثلما أتتك الغرور. أتتك الغرور كالورود. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. استقيموا واعتدلوا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية. كلوا واشربوا هنيئا، كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. الله لا قول الله ما نقلق، حلف فيا بالله. اختي راسك. حفظك الله السي عمر، الله يبارك فيك، حفظك الله وبارك فيك. سير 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 اخويا سير. لا تا خويا راه ولدي هذاك، راه ولدي، راه ولدي. سير سير حاجه. خلي خويا. خداو لينا كاين واحد سيرجيوس. شنو غادي نقول لكم، كان العمر ديالي 10 سنوات، وكانت الامنيه ديالي انني نتلاقى مع الشيخ عمر القزابري، والحمد لله يعني الله سبحانه وتعالى حقق لي هذه الامنيه اللي كنت كنتمناها. يعني نحمد الله ونشكره على هذا اليوم اللي تلاقيت مع الشيخ ديالنا عمر القزابري. الله خير. أدعوك ربي كما أمرت تضرعا، أدعوك يا رب يا رب يا رب يا رب يا ربي. سبحانك ربي سبحانك، سبحانك ما أعظم شانك، سبحانك ربي سبحانك، سبحانك ما أعظم شانك. ندعوك ونرجو غفرانك، ندعوك ونرجو غفرانك ربي.